السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس بي تي. كنلتقيو اليوم باش نتابعو الدروس ديال اولى بكالوريا خيار فرنسي، الدروس ديال التركيب الضوئي يعني لا فوتوسينثيز او لا برودكسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. اليوم غادي نشوفو غون 3 la mise en évidence des mécanismes d'échange ou bien d'échange de substances dissous. يعني غنشوفوا شنو هما لي ميكانيزم اللي كيخليو يكون عندنا واحد ليشونج ديال لي سبستانس ديسو entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire. يعني كيفاش كيتبادل الخليه مع الوسط الخارجي، او شنو هما لي ميكانيزم اللي كتستعملهم الخليه باش تبادل مع الوسط الخارجي، يعني لي سبستانس. دونك فاش كنقولوا لو ميليو انترا سيلولار يعني داخل الخليه، لو ميليو اكسترا سيلولار اكسترا يعني برا الخليه. L'absorption de l'eau au niveau des poils absorbants se fait selon les mécanismes qui résistent les échanges de l'eau entre la cellule et son milieu d'une façon générale. Donc, quels sont les mécanismes responsables des échanges d'eau entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire? Et on commence par petit a, on va essayer de mettre en évidence les phénomènes de diffusion. يعني غنشوفوا لا ديفيزيون، نهضروا على premier mécanisme باش كيدوزوا لي سبستانس هو لا ديفيزيون. On prépare le montage expérimental représenté. غنديروا هذا لو مونتاج هذا dans le schéma ci-contre. Le papier cellophane est perméable à l'eau et au sulfate de cuivre. هذا السلوفان فوي دو سلوفان هذا اللي اون اورانج كيسمح باش يدوز الماء و لي سولفات دو كويفر، يعني كيخلي الماء يدوز وكيخلي لو سولفات دو كويفر حتى هو يدوز. شنو درنا في هاد ليكسبيريونس؟ اولا دابا تعرفنا غير على المميزات ديال هذا. شنو درنا في هاد ليكسبيريونس؟ دون لا بارتي بي اون ا دو لو ديستيل. هنا لتحت في الديبي ديال ليكسبيريونس كان عندنا هنا غير لو ديستيل. Dans la partie 1 on a mis du sulfate de cuivre. هذا اللي بالازرق كان عندنا le sulfate de cuivre. Après un temps donné من بعد واحد المده معينه la coloration bleue diffuse de A vers B. يعني هذا التلون بالازرق اللي كيميز لنا السلفات دو كويفر داز من A ل B، يعني ولات لينا تقريبا كل شيء ملون بالازرق. Et la concentration de sulfate de cuivre devient la même dans A et dans B. يعني ولا عندنا نفس التركيز ديال A مع ديال B. Donc interpréter les données expérimentales أول هذه المعطيات et relever le principe de la diffusion. يعني بين لي المبدأ ديال لا ديفيزيون. الوغ شنو وقع هنايا؟ حطينا واحد لا سوليسيون وحطينا لو ديستيل، من بعد مده انتقلت الكلوراسيون لو ديستيل. شنو غادي نستنتجو؟ غادي نستنتجو بطبيعه الحال ان هاد لا سوليسيون اللي كانت عندي هنا استطاعت او بيان هاد السلفات دو كويفر سبيسيالمون استطاع باش يخترق يعني لي فوي دو سولوفان حتى ولا يعني متساوي المسافه، يعني بين الوسطين A و B، او ماشي متساوي المسافه ولكن ولا متساوي التركيز بين الوسطين. اذا هنا شنو المبدا؟ entre le début et la fin de l'expérience، يعني ما بين بدايه ونهايه التجربه les modèles de sulfate de cuivre ont diffusé de compartiment A، يعني مشى لينا السلفات دو كويفر من الكومبارتيمون A حتى للكومبارتيمون B حتى وصل للتوازن l'équilibre est atteint lorsque les concentrations de sulfate de cuivre dans les deux compartiments sont égales. يعني الوقت اللي كيكونوا تركيز دونك كيبقى يدوز السلفات دو كويفر من الكومبارتيمون A حتى للكومبارتيمون اللي فيه الماء، دونك كيبقى يمر حتى تولي
تساوي حتى تيولي تساوي بين لي دو كومبارتيمون. دونك هنا ليكيليبر ايت اتان حتى توصلوا للتساوي اولا توصلوا للتوازن. lorsque les concentrations de sulfate de cuivre dans les deux compartiments sont égales. À l'état d'équilibre, la division nette des molécules en solution entre les deux compartiments est nulle. Donc à l'état d'équilibre ما كتبقاش لا ديفيزيون. à l'état nul à l'état d'équilibre يعني فاش كنوصلوا ليكيليبر ولا هذا بحال هذا ما كتبقاش عندي لا ديفيزيون. دونك لا ديفيزيون كتكون فاش كيكون واحد الميليو بلو كونسونطري مع مقارنه مع ان اوتر ميليو و كيكون عندنا واحد المومبران اللي كيسمح لنا بالمرور ديال لا سوليديتي. دونك لي سبستانس كي ديفيز سو ديبلاس دو ميليو. هنايا ركزوا معايا، المواد اللي غدير لينا لا ديفيزيون الماء. الى عقلتوا على الماء شنو كان كيمشي من الوسط ناقص التوتر الى الوسط الاكثر توتر. دابا العكس، دابا لي سبستانس المواد فاش غتنقل كيديفيز سو ديبلاس دو ميليو ا فورت كونسونطراسيون، يعني من واحد الميليو هيبرتونيك، من واحد الميليو بلو كونسونطري vers le milieu à faible concentration ou bien vers le milieu vers le milieu hypotonique يعني vers le milieu le moins concentré. إذا المواد كتنتقل من الوسط الأكثر توترا للوسط الأقل توترا. هذه هي لا ديفيزيون. شنو هي لا ديفيزيون؟ et donc la tendance quand les substances se répartit uniformément dans un milieu. يعني les substances غيتوزعوا بواحد الشكل متساوي على واحد الوسط معين. الوغ كاينه لا ديفيزيون، هذه قلنا لا ديفيزيون هي الانتقال من الوسط الاكثر تركيزا الى الوسط الاقل تركيزا. ولكن دابا حنا غادي نشوفوا لا ديفيزيون حيت غنشوفوا فيها انواع. كاينه لا ديفيزيون سامبل، كاين لا ديفيزيون دو فاسيليتي انسي دو سويت. دابا غنبداو ببوتي. دونك حنا شفنا بوتي تان لا ميزون ايفيدونس ديال لا ديفيزيون. عرفتوا بعدا شنو هي لا ديفيزيون؟ هي واحد لي موليكول كيدوزو، ماشي الماء. لي موليكول فاش كنهضروا على لا ديفيزيون سي لو ديبلاسمون دي موليكول دو ميليو بلي كونسونطري من الوسط الاكثر تركيزا vers des milieux hypotoniques moins concentrés. Hypotonique راهي ميو. دابا غادي نشوفوا لا ديفيزيون سامبل. لا ديفيزيون سامبل. الوغ الا بغينا نقولوا دونك النقل، هاد لا ديفيزيون قلنا هي النقل. دونك هنا نقولوا لا ديفيزيون سامبل يعني النقل المسهل. النقل المسهل اترافير ان ممبران بيولوجيك. وناخذوا واحد لا مانيبيلاسيون ديال لا ميزون ديفيدونس دي سيليل دي بيديرم دوانيون. واحد القشره ديال البصله، خدينا هذيك القشره ديال البصله، خدينا من هاد دي سيليل اللي كيكونوا كولوري اون فيولي سون بلاسي دون دي سوليسيون هيبرتونيك. درناهم في واحد المحاليل اللي هيبرتونيك يعني زايد التركيز ديال هاد المحاليل، زايد التركيز ديال هاد المحاليل ديال اسيتات الامونيوم يعني واحد لاسيد. لا فاكيول دو لا سيليل كونتين دي زونتوسيين يعني دي بيغمون ناتوريل situés dans les vacuoles des cellules sont des pigments violets qui se colorent en rouge en présence d'acide. يعني هاد لا فاكيول فيها واحد لي بيغمون، وهاد لي بيغمون فاش كيتقاسوا بلاسيد كيوليو اللون ديالهم احمر، وهما في الاصل كيكونوا اون فيولي. دونك فاش كيتقاسوا بلاسيد كيولي اللون ديالهم احمر. هنا عندي لو ميليو اي هيبرتونيك يعني زائد التوتر. دونك شنو غادي يوقع؟ لو ميليو اي هيبرتونيك شنو غادي يوقع؟ الوغ بغينا حنا نشوفو شنو غادي يوقع بالضبط. هاد لي سيليل سون اون تيرجيسونس. فوالا لي سيليل اون تيرجيسونس. ها هي لا فاكيول كيف تشوفوها معايا هنايا بالبيض منتفخه عادي، حتى شي حاجه ما كاينه،
وهاد لا بارتي اون غري اللي هي السيتوبلازم. السيتوبلازم اونتر فاكيول اي ممبران. دونك هنا ما بين الفاكيول اي الممبران كاينه سيتوبلازم، وهنايا هذا هو لا ممبران بلازميك، وهذه قلنا هي لا فاكيول. وهاد لا بارتي اللي كتجمع ليا ان بارتي د لا فاكيول و ان بارتي دو سيتوبلازم ديال لا ممبران بلازميك. هي عندي هنايا لا ممبران بلازميك، وعندي هاد لا بارتي اللي هي لا باروا بيكتو سيلولوزيك. غادي نشوفو شنو غادي يوقع. الوغ حنا شنو قلنا ان عندي تركيز في الوسط الخارجي هو ايبرتونيك، يعني الوسط الخارجي اكثر تركيزا من الوسط الداخلي، وبالتالي شنو غيوقع ان الماء غادي يخرج من الخليه الى الوسط الخارجي، يعني من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا. اذا هنا كتوقع عندنا واحد لابلاسموليز، وهذه علاش غادي نهضروا دابا. الوغ النوايو عندنا واحد النواه لا فاكيول هي هذه، كيف ما كتشوفوا تيضعف الحجم ديالها، وعندنا هنا واحد المجموعه من الاسهم اللي كتشير لينا. دونك هاد الاسهم كيشيروا الى لا سورتي دو. دونك هنا عندنا لا باروا بيكتوسيلوزيك، عندنا هذا لا ممبران il commence à se décoller, ou bien la membrane de la cellule commence à se décoller de la paroi pictocellulosique, ainsi de suite. Donc هنا cytoplasme décollé. عندنا النوايو لا فاكيول كيف ما تشوفوا صغار الحجم ديالها بالمقارنه مع الحاله الاولى. علاش؟ لان الوسط الخارجي اكثر تركيزا، وبالتالي الماء غيخرج من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا. باش نشوفوا شنو غيزيد يوقع. علاش؟ لان عندنا لو ميليو اي بلي كونسونطري. دونك من بعد كتوقع عندنا واحد، يعني كيف ما قلنا هنايا بلاسموليز بلزمه، ولكن من مور هاد البلزمه هذا شنو غادي يعاود يوقع؟ دونك هنا شنو غادي يعاود يوقع؟ الوغ لو سيتوبلازم سو ريكول، يعني هاد السيتوبلازم كيعاود يلصق مع لا ممبران او بيان مع الباروا بيكتوسيلولوزيك. علاش؟ لان الماء غيعاود يدخل، يدخل. دونك هنايا عندنا ممبران بلازميك بلاكي كونتر باروا، يعني لاصق في الباروا، وعندني لا فاكيول غوبرون سا تاي انيسيال، يعني لا فاكيول بدات كتاخذ الحجم ديالها. اذا هنا كانت عندي هذه هي لا تاي انيسيال ديال لا فاكيول، كانت عندي لا سيل اونتيرجيسونس، وعندي واحد الوسط خارجي اكثر تركيزا، بالتالي وقع واحد البلاسموليز يعني بلزمه، وبالتالي فقدت الخليه بزاف ديال الماء. دونك ولا عندنا السيتوبلازم ديكولي انسي دو سويت. ولكن من بعد تمت عمليه ازاله البلزمه او ما يسمى ب ديبلاسموليز، يعني لا فاكيول غوبرون سا تاي، لو سيتوبلازم سو ريكول انسي دو سويت، يعني كترجع تقريبا كيف ما كانت عندنا الاول. علاش؟ لان هذاك الماء اللي خرج عاود دخل من جديد. الوغ كيفاش غادي نفسروا هذا الشيء هذا؟ كيفاش الماء واش كيدخل الوقت اللي عجبو ويخرج الوقت اللي عجبو او لا؟ يعني كيفاش تمت هذه العمليه؟ دونك هنا غادي ناخذ مره اخرى الموديل، الموديل الاول او الموديل الفيزيك اللي يعني فسرنا به. دونك عندي هنا لا كومبارتيمون 1 هي باس، لا كومبارتيمون 2 هوت، يعني هوت كونسونطراسيون دو سوليديتي فيها تركيز كبير، وهنا عندي باس كونسونطراسيون دو سوليديتي يعني التركيز صغير. اولا شنو وقع لي في الاول هنا؟ وقعت لي واحد لا بريسيون اوسموتيك، بالتالي كان عندي واحد الفلو اني ديريكسيونال دو 1 فيغ 2، يعني مشى ليا شكون اللي غيمشي ليا دو 1 فيغ 2 فيغ لو 2 هو يعني الماء اللي غيدوز ليا من الوسط الناقص التوتر الى الوسط زائد التوتر. من بعد كيرجع واحد النسبه قليله من الماء، دونك حتى هي عندها فلو اني ديريكسيونيل. من بعد غادي تنتقل ليا لا سبستانس. غادي نزيدو نفسرو هادشي كثر. دونك إليا دابور بلاسموليز، علاش؟ حيت كيخرج الماء من الميليو à basse température ou bien à basse concentration le milieu à haute concentration de solidité. دونك كيخرج الماء وقع عندنا بلاسموليز. من بعد
كيبدا يرجع هذاك شويه الماء، كتوقع عندنا ان ديسبلاسموليز سبونطاني اولا ازاله البلزام كتسمى. لا بلاسموليز ريزولت دو فلو نيت دو لو، يعني هاد لا بلاسموليز الاولى اللي وقعت ليا ناتجه عن ماذا؟ ناتجه عن خروج الماء، او عفوا يعني خروج الماء لوحده، خروج الماء فقط لوحده من الخليه الى الوسط الاكثر تركيزا. دونك دو لو دو ميليو ايبوتونيك ناقص التوتر اللي هو داخل الخليه انتراسيلير vers le milieu hypertonique اللي هو l'extracellulaire. L'inversion du flux d'eau يعني العكس اللي وقع من بعد واللي غيعطينا ريسبونسابل دو لا ديبلاسموليز. دونك لانفيرسيون يعني تقلب ليا الاتجاه ديال الماء او المنحى ديال الماء دو ريسبونسابل بلا نيسيسيت كو، يعني باش يوقع لي هاد لانفيرسيون شنو خص يكون؟ نيسيسيت كو لو ميليو انتيريور دو لا سيلول ديفيان هيبرتونيك. اذا هنا الماء في الاول كان كيخرج، الماء في الاول كان كيخرج باش عطاني دونك الحاله الاولى الماء في الاول كان كيخرج عطاني بلاسموليز باش يعاود يدخل الماء. شنو خاص يكون وقع؟ خاص يكون دخلت لا سوليتي. فاش كيخرج الماء وكيدير دي بلاسموليز دونك هنا لا سوليتي كتدخل وبالتالي غيعاود يرجع الماء باش غيدير لنا ديبلاسموليز. ديبلاسموليز دونك باش توقع لانفيرسيون دو فلو يعني دو فلو دو ريسبونسابل دو لا ديبلاسموليز، يعني اللي مسؤول على ازاله البلزامه. حيت في الاول خرج الماء وقعت لي البلزامه، علاش الوسط الخارجي اكثر تركيزا، ولكن من بعد لاحظنا انه الماء بقى تيرجع ودار لي ازاله البلزامه. باش الماء يرجع ويدير ازاله البلزامه تيخص الوسط الداخلي يكون دخلت ليه لا ماتيير او بيان لا كونسنتراسيون او بيان لا سوليتي، يعني ولا ايبرتونيك. دونك الماء دائما كيمشي للنيفو او بيان لي كومبارتيمون لي ايبرتونيك. الوغ كيفاش نستخلصوا هنا لا ديبلاسموليز سبونطاني سيكسبليك باغ اون اونتري، يعني ازاله البلزامه كنفسروها باش بدخول الماء في زمن ثاني ماشي في الزمن الاول، حيت الزمن عفوا الاول كان كيخرج الماء، ولكن في الزمن الثاني اللي غيدخل الماء وغيدير لنا ديبلاسموليز في هذاك الزمن راه فاش دخل الماء ما يمكن ليه يدخل يعاود يدخل الخليه الا كانت هذه الخليه التركيز ديالها ارتفع. دونك entrée qui ne peut s'expliquer que par le fait que le cycle vacuolaire, يعني la concentration de la vacuole est devenue très élevée ou bien très importante par l'entrée des substances dissoutes، يعني بالدخول ديال المواد المدانة. Cela montre que la membrane est perméable aux substances dissoutes، يعني هادشي كيبين لنا ان الممبران يعني كيسمح بمرور الاشياء المذابه، وبالتالي هذه كنهضروا على لا ديفيزيون سامبل او النقل البسيط الى بغينا نقولوا. هنا بغينا نهضروا على الفرق ما بين لا بيرميابيليتي سيليكتيف اي لا بيرميابيليتي ديفيرونسيال. دونك هضرنا على لا ديفيزيون، قلنا واحد لا سوليسيون كدوز من الوسط الاكثر تركيزا الى الوسط الاقل تركيزا حتى كتساوي التراكيز، وبالتالي ما كتبقاش عندي لا ديفيزيون. وهضرنا على لا ديفيزيون سامبل وقلنا كتكون عندنا واحد لا سيلين اونترجيسونس كيدخل ليها الماء او عفوا واحد لا سيلين اونترجيسونس يعني منتفخه، وعندنا الوسط الخارجي مرتفع التركيز ايبرتونيك. شنو غيدير الماء في الحاله الاولى؟ غادي يخرج، دونك غتولي عندنا الخليه مبلزمه، وفاش كيخرج الماء كتدخل لا سوليتي. اذا فاش كتدخل لا سوليتي الخليه شنو غيدير الماء؟ غيعاود يدخل الماء، وبالتالي غيدير لنا ديبلاسموليز او لا ازاله البلزمه، وبالتالي الخليه غتاخذ الشكل ديالها الاصلي. اذا هكذا فسرنا الان دونك هذه لا ديفيزيون سامبل. دابا غادي نشوفوا ان تخوازيام ميكانيزم هو يعني لا بيرميابيليتي سيليكتيف. ان فهادي
الاختياريه والنفاذيه التفاضليه. يعني بحال تنقولوا الممبغان في هذه التفاضليه او في هذه الاختياريه، الممبغان كيكونوا عنده جوج المواد، كيختار انه يدخل وحده وما يدخلش الاخرى. وإلا لقى شي وحده دونك هنا غادي نشوفوا هذا الكومبورتمون ديال الممبغان كيفاش كيتغير على حساب les substances. Alors, on dispose dans divers, ou bien on dépose dans divers montres les solutions suivantes. خدينا واحد الكؤوس درنا فيهم المحاليل الآتية. شكون هما؟ une solution de saccharose 20%, 0,6 mol par litre. Une solution de glycérol 0,6 mol par litre, aussi 20%. Une solution d'urée محلول ديال البول 3,5%, 0,6 mol par litre. Une solution de chlorure de sodium Na+, 1,8%, 0,3 mol par litre. Une solution de glucose 11%, 0,6 mol par litre. On met donc on a 5 solutions: saccharose, glycérol, urée, chlorure de sodium et le glucose. On met dans chaque verre de montre plusieurs carreaux de l'épiderme douanier. يعني في كل واحد في هادو درنا بزاف ديال لي كارو او القطع ديال قشرة البصل. Et on observe au microscope et on note les variations que subissent les cellules avec le temps. Les résultats est comme suit. يعني النتائج كيف ما كتشوفوا عندنا. Dans la solution de saccharose, هاد la solution هذه السكروز، les cellules deviennent plasmolysées. شنو معنيتها؟ فاش درنا قشرة البصل في الخلايا مع السكروز ولاو بلاسموليزي. يعني شنو؟ هاد لي سيليل ولاو بلاسموليزي يعني فقدوا الماء، يعني الماء خرج من لي سيليل ومشى لا سوليسيون ديال السكروز. بالتالي لو سكروز اي بلي كونسونطري بارابور او ميليو انتراسيلولار. هادي الاول حاجه نستخرجوها. زيد dans la solution de glycérol et la solution d'urée. Le glycérol ou l'urée مالهم؟ les cellules conservent leur état, c'est-à-dire elles restent turgescentes. les cellules بقاو turgescentes. يعني شنو غادي نقولوا؟ نقدروا نقولوا انه كاين واحد presque la même concentration intracellulaire que la concentration de glycérol et de l'urée اللي هي يعني 0,6 مول بار لتر الى بغينا نقولوا، ولكن ماشي بنفس البورسونتاج. بالنسبه لي غير 3%. بالنسبه dans la solution de NaCl les cellules sont d'abord plasmolysées. يعني فقدوا الماء. ensuite ils se déplasmolysent. يعني من بعد كيديروا لنا يعني diffusion simple. يعني ils se déplasmolysent يعني كيزولوا البلزمه après un certain temps. البلزمه وازاله البلزمه. Dans la solution de glucose, les cellules sont plasmolysées. Ensuite, elles se déplasmolysent. يعني في لا سوليسيون ديال الجلوكوز بحال لا سوليسيون ديال NaCl. وقعت البلاسموليز من بعد وقعت الديبلاسموليز. جيد. بالنسبه للجليسيرول واليوري ما وقع حتى حاجه. بالنسبه للNaCl والجلوكوز les cellules sont plasmolysées puis ensuite elles se déplasmolysent. بالنسبه للجليسيرول les cellules deviennent plasmolysées. جيد. Interpréter les données expérimentales de 3 ou bien de document 3, sachant que les molécules étudiées sont classées par taille. La plus grande taille de 1NaCl qui est plus grand que l'urée qui est plus grande taille que le glucose et le glucose qui a une plus grande taille que le saccharose. Et par la suite établir une relation entre la perméabilité de la membrane cytoplasmique et la taille de la molécule. يعني دير لي واحد العلاقه ما بين النفاذيه ديال الغشاء السيتوبلازمي ويعني الحجم ديال اولا يعني لا تاي ديال لي موليكول. اذا هنا شنو باش نديروا لانتربريتاسيون ديال هاد لي ريزولطا؟ دونك كنرجعوا فقط لهاد التجربه. شنو درنا فيها؟ خدينا السكروز،
خدينا الجليسيرول، لوري، كلورور صوديوم و الجليكوز، ودرناهم في كل مره كنا كنديروا هاد يعني قطع ديال قشره البصل مع وحده من هاد لي سوليسيون، بالتالي فكانت عندي نتائج مختلفه. الوغ بالنسبه للحاله الاولى toutes les solutions étaient hypertoniques. كل هاد الخلايا اولا هاد يعني لي سوليسيون كانوا hypertoniques. علاش؟ هنا داروا لنا بلاسموليس بالنسبه للجليسيرول، بالنسبه للان اس سي ال، بالنسبه لليوري وبالنسبه للجليكوز. On doit s'attendre à un plasmolyse puis à une déplasmolyse. Pour le saccharose, pas de déplasmolyse. ما كانش عندنا ازاله البزاله. دونك شنو دار؟ لا ممبران في لو ساكاروز وقعت ليا. دونك هنا دون لا سوليسيون ساكاروز لي سيلول ديفيان بلاسموليزي، ما وقعتش ليا ازاله البلزام. علاش؟ لان عنده الماء كيمشي في اتجاه واحد. دونك هنا شنو كنقدروا نقولوا؟ كنقولوا بان لا ممبران في هاد لا سيلول ما خلات حتى حاجه دوز من غير الماء، اولا الماء يمشي من الوسط الاقل تركيزا للوسط الاكثر تركيزا. جيد. شنو التفسير اللي قلنا هنايا؟ لا ممبران بلازميك اي امبيرميابل ا سو سوليديتي. هاد الممبران بلازميك ديال الخصر ما خلاش اولا ما كيسمحش للسكروز باش يدوز. لو كان كيسمح للسكروز باش يدوز كان السكروز غادي يدوز، وإلا داز السكروز يعني غادي يدير لنا ديبلاسمونيز. داكشي علاش لو سكروز في لا سوليسيون ديال السكروز ما كانش عندنا لو ديبلاسمونيز، با دو ديبلاسمونيز، ما كانش عندنا ازاله البلزمه. علاش؟ لانه لو كان السكروز كيدوز من لا ممبران دونك كانت في الاول غتكون واحد البلاسموليز، ومن بعد ما يدخل السكروز غيعاود يدخل الماء، وبالتالي غتكون عندنا دي بلاسموليز. ولكن لا ممبران بلازميك اي امبيرميابل، هذا الغشاء الخلوي او الغشاء السيتوبلازمي ما كيسمحش بالدخول ديال لا سوليتي اللي عندنا واللي هي السكروز. دونك سي اون غروس موليكول، واحد جزيئه عندها الحجم كبير. دونك سوسي سي بيرميابيليتي سيليكتيف، نفاذيه اختياريه الا بغينا نقولوا، يعني كيختار هذا يدخل هذا ما يدخلش، هذا اللي عنده الحجم كبير ما يدخلش، اللي عنده الحجم صغير يدخل. بحال اللي عندنا شي باب صغير كيدخل البعض والناس الاخرين ما يقدرش يدخلهم. بالنسبه للوكا دو غليكوز، لو غليكوز la déplasmolyse est plus rapide en comparaison avec le cas de NaCl. Dans la solution de glucose, les cellules sont plasmolysées. Ensuite, elles se déplasmolysent après un temps plus court. Et les NaCl, les cellules sont d'abord plasmolysées, ensuite elles se déplasmolysent après un certain temps. يعني من بعد واحد المدة. إذا شنو بالنسبة لهاد لا ممبران كيفضل الجزيئة ديال الجليكوز على الجزيئة ديال الان اس ال، بالتالي اني الي بلي بيرميابل او جليكوز اي موان بيرميابل au NaCl. Donc pour le glucose, la déplasmolyse est plus rapide en comparaison avec le cas de NaCl. Pourquoi? Donc la membrane plasmique est plus perméable au glucose. يعني كيسمح بمرور الجلوكوز أكثر مما يسمح بمرور ال NaCl. Donc ici on parle d'une perméabilité différentielle أو لا نفاذية التفاضلية. Pour le cas de glycérol et de l'urée يعني ديال الجليسيرول وديال المحلول البولة، لا بيرميابيليتي دو لا ممبران بلازميك اي تالمون إلفي، يعني جد مرتفعة، كو لون باس ديريكتومون على ديبلاسموليز سون باسي باغ بلاسموليز. إذا هنايا كاين واحد النفاذية جد مرتفعة. علاش؟ داكشي في الحالة ديال دون لا سوليسيون دو غليسيرول اي لا سوليسيون ديغي لي سيليل كونسيرف لور ايتا. حنا كيبان لينا بانه راه بقات في الحاله ديالها، بقات اون تيرجيسونس،
ولكن هو في الحقيقه راه كاع هاد لي سوليسيون كلهم درنا لهم 0.6 مول 0.6 مول 0.6 مول، يعني نفس التركيز، يعني كلهم راهم ايبرتونيك. ولكن هاد الجليسيرول اوليغي كيبان لنا بان الخليه بقات اونتيرجوسونس، في الحقيقه هي راه ما بقاتش اونتيرجوسونس، راه دخل يعني دارت البلاسموليز ودارت الديبلاسموليز، ولكن نظرا للسرعه ديالها ديال لا بيرميابيليتي ديال النفاذيه المرتفعه ديالها البول والجليسيرول، فخلانا نشوفوا انها بقات ديبلاسموليز، ولكن في الحقيقه هي راه مرت من هذه لي زيتاب، او مرت من لي زيتاب ديال البلاسموليز وعادت يعني دارت ديبلاسموليز. دونك داكشي علاش كتبان لينا بقات اونترجيسونس. Donc, il n'y a que quelques molécules qui traversent la membrane plasmique plus facilement par simple diffusion. Les canaux l'urée ou le dioxygène. يعني oxygène. Hein? Le dioxygène. Tu n'as l'oxygène ou le bol qui traversent facilement les membranes plasmiques. Les molécules chargées, les qui ont les charges même de taille petite, H+, NA+, K+, sont pratiquement incapables de traverser la membrane plasmique par simple diffusion. Donc, les molécules les petites, O2, CO2, qui diffusent facilement. علاش كيدوزو فاسيلمون؟ لانهم نون شارجي، ولان البيرميابيليتي ديال الممبران بلازميك بالنسبه لهم مرتفعه. نفس الشيء بالنسبه للوري، الجليسيرول، الستيرويد، لي H2 يعني لي موليكول نون شارج. ولكن لو غليكوز، لي زاسيد امين، لي زيليمون شارجي سون يعني ما تيقدروش يدخلوا لا ممبران بلازميك est imperméable à ce type de molécules. Donc, les types de molécules خاصهم يعني d'autres mécanismes، خاصهم واحد لي ميكانيزم اخرين باش يقدروا يدخلوا باش يديروا لي فونكسيون فيتال ديال لا سيلول. اذا هنا غادي نشوفوا كيفاش كيدخلوا. اذا هنا غادي ناخذوا رابعا الصغيره لا ديفيزيون فاسيليتي et le transport actif. Donc شفنا la diffusion simple, شفنا l'osmose, شفنا la diffusion différentielle, شفنا la diffusion pardon, ou bien la perméabilité sélective, la perméabilité différentielle, شفنا يعني la diffusion simple. دابا غادي نشوفوا يعني la diffusion facilité، النقل المسهل او المسهل والنقل النشيط. النقل المسهل والنقل النشيط. certains éléments indispensables à la vie cellulaire بحال هاد الجليكوز اللي قلنا اللي ما كيخليش الممبران، ولي زاسيد اميني ولي ان ابليس، هادو ضروريين للحياه. واش ما غيخليهمش الممبران يدخلوا، اذا ما غاديش تمكنوا باش الحياه يعني الخلايا دير الخدمه ديالها بشكل طبيعي. وبالتالي ces éléments sont intéressants, sont des éléments indispensables à la vie cellulaire, comme les ions et les macromolécules qui ne traversent pas la membrane par simple diffusion، يعني بالنقل السهل الا بغينا نقولوا، او النقل العادي. D'autre part, les propriétés membranaires de dialyse et de perméabilité sélective montrent la nécessité de l'existence des mécanismes d'échange particuliers. يعني كيخص ضروري يكونوا des mécanismes d'échange très spécifiques à ce type de molécules. Donc, quels sont ces mécanismes d'échange؟ أولا 4.1 diffusion de facilité à travers un membrane. يعني diffusion de facilité. Donc شي حاجة خص تكون عندنا شي حاجة كتبسط. دونك عندنا هنا ان ممبران بيولوجيك، وعندنا هنا لو، وعندنا لي موليكول دو غليكوز. هذا في لو ميليو 1 وهذا لو ميليو 2 اي لي فيد. ابخي ان سيغتان طون لاحظنا بان ولات عندنا لا ميم ريبارتيسيون. دونك عندنا 2 4 6 8 9 10 2 4 6 8 9 10. دونك هنا بريسك لو ميم نومبر،
يعني الا بغينا نقولوا la même concentration. Expérience de mise en évidence de la diffusion de facilité à travers un membrane. يعني خلينا واحد المده لاحظنا انه، ولكن حنا عاد دابا قلنا بان لي موليكول دو غليكوز ne traversent pas la membrane biologique. باردون لا ممبران اللي كان عندنا هنا في هاد ليكسبيريونس ممبران بلازميك. دابا في هاد لا ممبران بلازميك وبين في هاد لا ممبران بيولوجيك لاحظنا بانه من بعد مده راه دازو لي موليكول ديال الجليكوز. كيف ذلك؟ عندنا هاد المبيان اللي كيمثل لينا شنو؟ لا فيتيس دو ترونسبور، لا فيتيس السرعه ديال النقل بدلاله التركيز. اذا لاحظوا معايا فاش كانت السرعه ديال النقل قل من يعني جوج ميكرومولير، دونك كانت كل ما ارتفع التركيز كل ما كتزاد السرعه، كل ما ارتفع التركيز كل ما كتزاد السرعه. الوغ هنا لاحظوا معايا بالنسبه لهاد العلاقه اللي خطيه، هاد لا فونكسيون لينيير، دونك لا ديفيزيون ديال واحد لا موليكول بي، هاد لا موليكول بي كدوز بسهوله، سي دونك سي لا ديفيزيون ديالها. ولكن هنايا لاحظوا معايا هذا بالنسبه للجليكوز ا سيغتان مومون فواحد الوقيته، يعني في واحد لا كونسونطراسيون سي اونتر 10 اي 12 ميكرومولير، la vitesse de transport a atteint une vitesse maximale ou bien un niveau maximal. يعني واخا نزيدو لا كونسونطراسيون كتبقى نفس لا فيتيس. دونك كيفاش كنفسروا هذا الشيء هذا؟ علاش ما دارش لينا بحال الخط هذا ديال كل ما زدنا لا كونسونطراسيون كل ما تزادت لا فيتيس؟ هذا دابا بالنسبه للجليكوز هذا الاحمر فاش وصلنا لواحد التركيز حبسات، يعني لا فيتيس دو ترونسبور ما بقاتش كتزيد، بقات نفس لا فيتيس. شنو معنيتها؟ معنيتها ان هاد لا موليكول دو غليكوز اي لا دي ترونسبورتور سبيسيفيك، عندها واحد النواقل خاصين بها تينقلوها. وفاش وصلت لا فيتيس ماكسيمال يعني راه كيكونوا جميع النواقل عامرين، جميع النواقل خدامين، ما بقاش مازال نواقل اخرى اللي ممكن تخدم. Donc, le glucose est une substance qui ne traverse pas la membrane par ses divisions. Le glucose ما كيدوش هكاك. On peut mesurer le flux de glucose par rapport au temps et traduire ensuite les résultats en graphique. هو هادشي اللي درنا هنا. La vitesse de diffusion de glucose se fait rapidement et atteint en vitesse max اللي هي تقريبا 200 او يعني الا بغينا نقولوا 220 micromoles par minute. Donc l'augmentation de la vitesse de diffusion peut s'expliquer par l'intervention. الارتفاع ديال هاد لا فيتيس لاحظوا راه هي اكبر من لا فيتيس العاديه ديال هذه ديال لا ديفيزيون ديال لي موليكول بي. بالنسبه للجليكوز راه هاد لا فيتيس كبر، ولكن فاش كتوصل لواحد المستوى ما كتبقاش تزيد. اذا كيفاش هاد لا فيتيس كتكون كبر من يعني كاع لي زوطخ موليكول ونوطامون هنا لا موليكول بي؟ باسكو هي لانترفونسيون ديال من ديال دي زانترميديير كي فاسيليت لو ترونسبور. يعني في لا ممبران بيولوجيك هنايا في هاد لا ممبران يعني كاينه شي حاجه اللي كتخلي الجليكوز يبقى يدوز، كاينه شي حاجه اللي كتسهل على الجليكوز يدوز. دونك شنو غيكونوا دي بروتيين bien sûr. Donc la vitesse de diffusion du glucose se fait rapidement et atteint une vitesse maximale. L'augmentation de la vitesse de diffusion peut s'expliquer par l'intervention des intermédiaires qui facilitent le transport اللي قلنا غيكونوا دي بروتيين. دونك كنهضروا على لا ديفيزيون دو فاسيليتي، النقل المسهل، لا ديفيزيون دو فاسيليتي او ترونسبور دو فاسيليتي يعني النقل المسهل. Lorsque la vitesse de transport est maximale, donc les transporteurs travaillent au maximum. بحال مثلا هاد الجليكوز عنده واحد الكاميوات كيقطعوا ليا هاد الحدود هاد. عندنا واحد الكاميوات كيتشارجاو بالجليكوز وكيقطعوا هاد الحدود، كيتشارجاو بالجليكوز كيقطعوا هاد الحدود.
الوغ هنا عندي بزاف ديال لي كاميون صافي. ولكن دونك فاش بدات لا ديفيزيون، فاش بدات الخدمه، الكاميون اللي عمر كيدخل، الكاميون اللي عمر كيدخل، الكاميون اللي عمر كيمشي يقطع وكيرجع، كيمشي يقطع وكيرجع. واحد دونك عندنا هنا كتكون عندنا واحد لا فيتاس ديال النقل، يعني الكميه كنقلو في الدقيقه، شحال كنقلو في الدقيقه. اذا هنايا هاد لا فيتاس ديال النقل شنو وقع ليها؟ واحد الوقيته كتولي لا فيتاس ماكسيمال، يعني واخا كنزيدو لا كونسونطراسيون بالتجربه لا فيتاس كتبقى هي. شنو معنيت هذا؟ معنيتها ان هذوك لي كاميونيت ديالنا كلهم عمرو، يعني لي ترونسبورتور ترافاي او ماكسيموم ils sont saturés، يعني مشبعين، يعني عامرين، كلهم عامرين. كاين عندنا هذا دونك قلنا اون بارل دون ديفيزيون دو فاسيليتي. كاين عندنا لو ميكانيزم دو ترونسبور فاسيليتي ا ترافير لا ممبران سيتوبلازميك. هاد لي كاميونيت اللي تنهضر عليهم شنو هما؟ ils peuvent être des canaux ioniques et ils peuvent être des perméases. Alors, pour passer à travers la membrane plasmique, la molécule utilise une protéine transmembranaire de transport. Ce qu'on a, ou les canaux ioniques ou bien les transporteurs. Les canaux ioniques, كتحل القناة كيدوزو لي موليكيل، وهنايا هادو سون لي بيرمياس كيتفتحوا فاش كتدخل هاد لا موليكيل، كيتغلقوا وكيديبلاصاو هنايا في هاد لا ممبران وكيتحلوا من الجهه الاخرى. دونك هنا لا بروتيين كانال، هاد البروتيين كانال اسير لو باساج دو سوليتي ا ترافير ان كانال ا، تيخلي لا سوليتي دوز. لا بروتيين بورتوز سو ليي دابور او سوليتي، يعني هاد لا بروتيين بورتوز او بيان بيرمياز كيرتبط اولا بهاد لا سوليتي او بيان لو سوليتي، كيرتبط بها اي في ان موفمون كي بيرميت لا ترانسلوكاسيون، كيدير واحد الحركات اللي كيخليه يتحرك دو سوليتي دان ميليو ا ان اوتر اون ترافيرسون لا ممبران بلازميك، بالتالي كيخترق ليا اولا كيقطع ليا لا ممبران. لي بروتيين بورتوز بيرميت لو باساج دو غروس موليكيل، يعني هاد لي بروتيين بورتوز كيخليو يدوزو ليا دي غران موليكيل. دابا باش نفهمو لو ترونسبور اكتيف، النقل النشيط. اول حاجه تفهموا ان هذا النقل النشيط كيكون كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون، يعني ضد المنحى التركيز. الوغ شنو هنا عندنا باش نفهموا؟ هاد فالونيا est un genre d'algue d'algues lagunaires، يكون في لاغون qui se présente sous forme d'association de cellules géantes. دونك هنا هاد الفالونيا شنو هي؟ عندها واحد لو نوايو، عندها دي كلوروبلاست وعندها ان سيتوبلازم، الفاكيول ديالها بيضاء، وهنا عندها ان ممبران بلازميك ainsi de suite. Donc le diamètre peut atteindre chez certaines espèces 2 cm، يعني le diamètre ديالها كيوصل جوج ديال سنتيمتر. Les cellules ont des noyaux multiples، عندها بزاف ديال لي نوايو، et de nombreux chloroplasts، يعني عندها بزاف ديال اليخطورات ديال لي كلوروبلاست الا بغيتو. Certaines espèces sont utilisées pour l'étude des échanges membranaires. هاد لي زيسبيس من الفالونيا كنستعملوهم باش نديرو اولا باش ندرسو لي زيشونج، يعني التبادلات الغشائيه اولا ديال الاغشيه الخلويه. La figure 1 montre un schéma d'une cellule isolée de cette algue. Donc خدينا واحد لا خليه من هاد العلقه هنا. Alors l'utilisation des isotopes radioactifs DLH ديال ion Na+Cl- montre qu'un échange permanent s'effectue entre Valonia et la mer et l'eau de mer، يعني هاد الفالونيا كتعيش في الماء، وحنا شدينا هاد Na+Cl- والكابليس رجعناهم مشعين باش نشوفوهم واش كاين تبادل ما بين واش كيدخلوا ويخرجوا، يعني واش كيخرجوا للماء ويعاودوا يدخلوا الفالونيا ولا لا، هاد لي سبيس ولا لا. فبان لينا بانه مونتر كان ايشونج بيرمانون، يعني كاين واحد المداومه في التبادل ديال هاد لي زينام. سيفيكسي اونتر فالونيا اي لا مير. Les concentrations des ions étudiés en eau de mer et dans les cellules demeurent constantes. كيبان لينا بان هاد لي كونسونطراسيون هنا وهنا راهم بريسك لي ميم، كيبقاو كونستانت.
ولكن في نفس الوقت كيبان لنا هذاك الاشعاع كينتقل ما بين من داخل الى خارج ومن خارج الى داخل. اذا فاش كينتقل الاشعاع يعني كتنتقل هذه العناصر، يعني كاين تبادل. دونك فاش كيكون تبادل واخا يقولوا لنا هنايا واخا يبان لنا هاد لي فالور كونستونت، ولكن في الحقيقه راه كاين تبادل غير هو اللي سريع. دونك سي لي سيلول سوبيس ان élevation دو température الا رفعنا درجه الحراره او سي elles sont traitées par des poisons، يعني الا درنا لهم السم كي بلوك لا ريسبيراسيون سيلولار، هذوك لي بوازون اللي كيبلوكي لينا التنفس، يعني ما غيبقاش الانتاج ديال الطاقه. الا ما كانش الاو 2 ما غتنتجش الطاقه. دونك لو بوازون هذا واحد كيبلوكي لا ريسبيراسيون سيلولار، يعني كيبلوكي لي رياكسيون كي دونك او بيان سو سون دي رياكسيون كي بلوك لا برودكسيون دينيرجي، ما غتنتج لينا الطاقه. الوغ les différences de concentration des ions entre le milieu extracellulaire et le milieu intracellulaire s'annule، يعني الفرق ما تيبقاش الفرق ما بين الوسط الخارجي والوسط الداخلي، وبالتالي كتموت هاد يعني الكائن حي اللي هو الفالونيا. الوغ شوفوا معايا بالنسبه ل ان ا بلس في لو دو مير 10.9 غرام بار لتر، في لا كونسونطراسيون دون لا فاكيول غرام بار لتر 2.1، يعني لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس في البحر كتكون كبيره، وهنا الكا بلس كتكون كبيره عند لا فاكيول ديال الفالونيا، ولكن كتكون ضعيفه في لو دو مير، والسي ال موان كيكون بريسك لي ميم. الوغ بالنسبه للكا بلس والان ا بلس اللي كاين فيهم فرق، واخا كاين فيهم فرق هاد لي فالور كيبانوا لينا كيبقاو كونستونط، وفي نفس الوقت كيبان لينا الاشعاع كينتقل. اذا كاين تبادل، كاين تبادل. غير هو لاحظوا معايا نورمالمون شنو خاص يوقع، ان يعني لا ديفيزيون سوفي تال بيان. هنا نشوفوا لا كيستيون قبل ما نشرحوا، نشوفوا لا كيستيون. لا ديفيزيون suffit-elle seule pour expliquer les données trouvées par le document، يعني واش لا ديفيزيون تقدر تفسر لي هذا الشيء. هنا 10.9 وهنا 2.1 غرام بار لتر، ولكن كيبقاو كونستانت. كيفاش؟ يمكن دونك لا ديفيزيون كون جات لا ديفيزيون غادي تاخذ لينا المواد من هنا لهنا، اولا غادي تاخذ لينا يعني لوسموس يدي لينا الماء من هنا لهنا باش يعني يكون التوازن. الوغ شنو كيخصنا ان اوتر ميكانيزم؟ شنو هو هذا الميكانيزم؟ هو انه كاين واحد ما يسمى ب لو ترونسبور اكتيف. لو ترونسبور اكتيف شنو كيدير؟ كينقل لينا لي زيليمون contre le gradient de concentration. Alors le gradient de concentration مثلا هنا 10.9 وهنا 2.1. دونك لو غراديان دو كونسونطراسيون شنو خصو يكون؟ خصو يكون من لو دو مير لا فاكيول، يعني ياخذ لي زيليمون من هنا ويديهم لهنا. الوغ هو شنو كيدير؟ كياخذ لي زيليمون من لا فاكيول ويديهم لو دو مير، يعني كونتر لو غراديان. وباش ندير شي حاجه ضد التيار شنو كيخصني الطاقه، هي هذه اللي كنا هضرنا عليها هنايا. اذا هذا النقل النشيط كيحتاج الطاقه. باش نفهموا اكثر، l'utilisation des isotopes radioactifs montre que les ions étudiés traversent la membrane plasmique en permanence dans les deux sens، يعني في الاتجاهين معا دائما كاين تبادل. il s'agit uniquement de la diffusion qui est un phénomène purement physique. On devrait s'attendre à un état d'équilibre pour lequel on aura une égalité de concentration des ions de part et d'autre de la membrane plasmique, c'est-à-dire entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire. يعني le sens de transport de gradient de concentration، يعني خصنا نوصلوا لواحد لو نيفو باش تكون لا ديفيزيون، كيخصنا نوصلوا لواحد النيفو ديال ليكيليبر، بيان واحد ليطا د ليكيليبر. الوغ كنا هاد فالونيا ما يمكنش تعيش في هاد ليطا ديكيليبر، خاص يكون عندها نسبه قليله من ان ا بلس، وهذيك النسبه ديال ا بلس اللي كتكون تري امبورطون في لو دو مير.
وخصو عند فالونيا في الداخل ديال لي سيلول ديال لاغ فالونيا خص يكون 9 او 20.1 غرام باغ لتر ديال الكابليس وتكون سولمون 0.5. يعني باش يتحققوا هاد الشروط ميمكنش تكون لا ديفيزيون سامبل، يعني ميمكنش نوصلوا لهاديك ليطا دي إكيليبر. علاش؟ حيت كيف ما شفتو هنا في التجربه lorsqu'on a traité Valonia par un poison، يعني باش درنا ليها واحد السم اللي كيبلوكي لا ريسبيراسيون سيلولار، يعني كيبلوكي التنفس الخلوي وبالتالي كيبلوكي الانتاج ديال الطاقه، يعني ما كتبقاش الطاقه. شنو غيوقع؟ الوغ لا ديفيرونس لي ديفيرونس دو كونسونطراسيون، الفرق بين التراكيز اللي كان هنا سانيل ولا بحال هنا بحال هنا، وبالتالي هاد الفالونيا غادا تموت. اذا الفالونيا باش تعيش كيخص دائما يكون واحد الفرق بينها وبين الوسط الخارجي اللي هو لوندونير في التركيز. اذا ما يمكنش تكون لا ديفيزيون. علاش؟ حيت لا ديفيزيون كتدينا دائما ليطا ديكيليبر. Alors, en plus de la division, il existe un autre type de transport de molécules à travers la membrane plasmique, c'est-à-dire le transport actif, النقل النشيط. Ce transport est lié à la vie de la cellule، يعني الحياة ديال الخلية مرتبطة بهذاك النقل النشيط. إلا ما كانش هذاك النقل النشيط ما كيبقاش الفرق ما بين الفرق في التركيز ما بين الخلية والوسط الخارجي، وبالتالي الخلية غادي تموت. Alors, elle nécessite de l'énergie, ainsi elle est bloquée lorsque la respiration cellulaire est bloquée. On sait bien que la respiration cellulaire fournit l'énergie nécessaire pour toutes les activités cellulaires. يعني التنفس الخلوي كيعطينا الطاقة اللازمة لكاع الأنشطة الخلوية. Donc le transport actif travaille dans le sens inverse de la diffusion. شنو هي لا ديفيزيون؟ شنو قلنا على لا ديفيزيون؟ كتمشينا من الوسط الاكثر تركيزا، من الوسط الاكثر تركيزا الى الوسط الاقل تركيزا. اذا لو ترونسبور اكتيف شنو غيدي؟ من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا. اذا لو ترونسبور اكتيف بحالو في الاتجاه بحال لو ترونسبور اكتيف في الاتجاه بحال لوسموس، ولكن يعني بحال الحركه ديال الماء تيمشي من الاقل تركيزا. ولكن الفرق هنا شنو هو ان لو ترونسبور اكتيف كيستعمل لينيرجي وهنايا وكيحرك لينا المواد بور مانتونيغ لي زينيغاليتي، باش يبقى عندي هذاك الفرق لي كونسونطراسيون ionique de part et d'autre de la membrane plasmique, c'est-à-dire entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire. فاش كنديروا لا شالور il dénature les protéines، كتحرق لنا هذيك البروتين كتفككهم en général. À l'occurrence les protéines qui vont jouer le rôle du pompe responsable du transport actif. اذا كيفاش كيوقع هنايا؟ كتكون عندنا واحد لا بومب، واحد البروتين كنسميوه بومب انابليس كابليس. هاد لا بومب كتخرج لينا الانابليس وكتدخل لينا الكابليس. كتخرج الانابليس للميليو اكستراسيلولار وكتدخل الكابليس. هادشي اللي كيوقع هنايا، كتخرج الانابليس من عند الفالونيا، كتخرجو وكتدخل الكابليس. هادشي اللي كدير هاد لامبومب. وهاد لامبومب باش دير هاد العمليه كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون كيخصها الطاقه، كيخصها الطاقه. اذا هنا نهاية الفيديو هضرنا فيها على لو ترونسبور اكتيف كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون، c'est-à-dire de milieu moins concentré vers le milieu concentré plus concentré. Donc contre le gradient de concentration. هضرنا على la diffusion de facilité ou bien le transport de facilité. هضرنا كذلك على la perméabilité sélective et la perméabilité différentielle. هضرنا على لا ديفيزيون سامبل، وهضرنا كذلك على لا ميز اون ايفيدونس دو لا ديفيزيون. دونك كانت هذه غران 3 في لو شابيتر 1. في لا فيديو اللي جايه ان شاء الله غادي نشوفوا لي ميكانيزم دو لابسوربسيون دو لو اي دي سيل مينرال. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.